أعطيني إياه. أهلا بالأستاذ المخرج. هذه لا أمانع. مع السلامة. هل من جديد؟ جديد؟ بلاوي يا أستاذ رشيد، بلاوي. بلاوي؟ لا أقصد البلاء في ذلك، ولكن كثرة الأخبار وازدحامها. هذا آخر ما حرر. وهذا؟ بيان من الداخلية يتضمن أسماء بعض الخلايا المتطرفة والفارة وبالتفصيل، ولكنه هذه المرة قاسي اللهجة. القسوة باتت مطلوبة يا وداد. وهنالك الكثير من الفاكسات والاتصالات يعرض أصحابها المشاركة في القناة ولو حتى بكلمة واحدة. معهم حق، التذمر كبير بين الناس. أعددت لك ملفاً كاملاً بهذا الموضوع على مكتبك. ولكنك من أسرة الإعداد يا وداد ولست سكرتيرة. سكرتيرة ومعدة، هل تمانع؟ إذا مانعت هل تعترضين؟ سأستقيل قبل أن أعترض. هات الملفات واتبعيني. أستأذنك بمشوار مضطر له. الآن؟ لا يوجد سوى طاولة واحدة في المحل، وهناك من يقوم بعمله. لا أستطيع أن أرد لك طلبا. أنت عامل نشط، لا تتأخر. شكرا، لا نتأخر. مع السلامة. عفوا يا أخ، مرحبا. أين مكتب المدير هنا؟ الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. متأكد مزرعة نجم الدين خطاب؟ نعم، أنا لا أعرف مكانها، لكن الشخص المطلوب موجود فيها. ومتأكد من هذا الشخص؟ نعم يا سيدي، لقد رأيته في الجريدة وعرفته. من أين حصلت على هذه المعلومات؟ لا أستطيع أن أخبركم. لن نجبرك، المهم أن تكون المعلومة صحيحة. سيدي، لقد ذكرت الصحيفة بأن هناك مكافأة لمن يدلي بمعلومات. ستحصل على المكافأة، ولكن بعد أن نقبض على المطلوب. زيد، هنا كانوا يعصبون عينيه. أعصبوا عينيه. تعرف طريقك من هنا، وحاول ألا تتصل بنا إلى أن أتصل أنا بك. حسناً؟ حسنا، إلى اللقاء. إلى اللقاء.
عندما نقترب من بيت الشيخ نعمان سأضطر إلى تعصيب عينيك. ألا تثق بي؟ أثق، ولكن أنت فتى لازلت طري العود، وإن كنت واثق الإيمان. وما يهم إن أغمضت عينيك لدقائق ما دام قلبك متفتح للدعوة والإيمان بها. عمتي، أين حسن؟ كان في الغرفة. حسن، إلى أين ذهب؟ كيف خرج دون أن نحس به أو نراه؟ لا أدري. مرحبا ظافر، كيف أنت؟ أهلا أهلا يا صديقي نجم الدين. ما بك يا رجل؟ أين أنت؟ لما هذا الغياب؟ لم أرك منذ مدة. أخبرني ما الذي أخرك عني؟ لا كنت مشغولا، أنت تعلم مشاغل. نعم. المهم، كيف الحال؟ الحمد لله. أنا بحاجة للجلوس معك والتحدث. هل لديك الوقت الآن؟ لا بأس. اسمع، أنا قريب من مكتبي. أنت تعرف أين. حسنا، ما رأيك لو التقينا بعد ربع ساعة؟ ولو صديقي يطلبني في هذه الخدمة ولا ألبي النداء. إلى اللقاء.
ما بك يا نجم الدين؟ لم أرك هكذا من قبل. لا أدري يا ظافر، لا أدري. أحس بأن شيئا خاطئا سيحدث في حياتي. أنت تعرف هذا الذي حدث بيني وبين عادل. غادر البيت، لا يريد أن يعيش معنا بعد أن اكتشف طبيعة عملي، واكتشف علاقتي مع السلطة ومع بعض الجماعات. نعم أعرف، حتى كنت أفكر بيني وبين نفسي يا نجم الدين عليك إعادته إلى البيت. أنت تعرف الحالة التي عليها أمه. المشكلة أن الشباب في عمره يتصورون الحياة بطريقة رومانسية ساذجة، ويحكمون على الأشياء بطريقة يتصورون أنها الأفضل. الرومانسية؟ ليتنا نعود إلى ذلك الزمن أو إلى الرومانسية. هيا بنا نذهب، هيا. مساء الخير. مساء الخير. ألم تخبرني بما جرى معك؟ دعك من هذا يا أبي. المهم أن أطمئن عليك. تصبح على خير. تصبح على خير. من لا يكفر الكفار فهو كافر. من لا يكفر الكفار فهو كافر. من لا يكفر الكفار فهو كافر. لدينا معلومات
أن عزام فاضل موجود في مزرعة نجم الدين خطاب، داهموا مزرعة، ولكن احرصوا على ألا يكون هناك قتلى أو جرحى إلا في حالة الدفاع عن النفس. أريده حيا. لا تقلق. أنا قاتل!
ماذا أفعل إن كنت عصيا على الموت؟ أم أن الموت هو الذي يعصاني؟ أظن أن الحياة هي التي تحبني. تعرفون لما؟ لما؟ لأن فيها من أحبه، فيها من أحبه. فتشوا جميع المكاتب جيدا. تعال معي المكتب. لا يحق لك وأنت ابني وتحت وصايتي أن تسألني مع من تتعامل شركاتي. بل أسألك لأني ابنك. عندما عرضت عليك أن تعمل في هذه الشركات لتؤول لك يوما رفضت، وقلت أنك تريد أن تخط حياتك بعيدا عنها، فلماذا تقترب منها الآن؟ بل وتحقق معي في شؤون لا تخصك. أنت تتجاوز حدودك. فما هي حدودي؟ هذه الشركات التي كرست لها عمري وكل جهدي وسهر الليالي هي التي تعيلك، هي التي تصرف عليك. أنت مدين لي ولشركاتي بما أنت عليه الآن، حتى بتجرؤك الآن لتقف أمامي وتحاسبني وتحقق معي. ومن أين جئتني بكل هذا؟ من شاب عاطل عن العمل جئتني به فأشفقت عليه. لم يأتي مريد طالبا للشفقة بل للعمل، وأنت تعرف أنه أهل له. أهل له أم أهل لتأليب ابن على أبيه؟ لماذا تفهم الأمر على هذا النحو؟ أنا سألت وأنت لم تنكر. لماذا أقر أو أنكر أمام ابن ينصب نفسه محققا وقاضيا؟ بل أنا ابن وحسب، لكنه يخاف على أبيه وعلى نفسه وعلى كل من حوله مما يجري. أتحسبني غافل عما يجري؟ أتظنني أقل حرصا منك على نفسي وأنت ابن يومك؟ وأنا الذي عركتني الأيام وعركتها حتى أتعبتني وأتعبتها. أنا أحرص منك على نفسك وعلي وعلى هذا البيت وأهله، وكل ما أفعله من أجله، من أجلكم. تعاملك مع الجماعات السرية مساهمة في أعمال القتل والدمار. لا علاقة لي بما يفعلون هم أو غيرهم. أتظن أن هذه الأعمال تتوقف علي؟ سيجدون عشرات غيري. أتظن أن توقفي سيوقفهم؟ أنت مخطئ، ولا تفهم الحياة بعد، ولا تعرف الواقع الذي نعيشه. إنه أكثر تعقيدا مما تظن. أنت أبي، وطاعتك من واجبي إلا في معصية. معصية؟ لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. وأنا أرى أن ما تقوم به جماعات العنف والتطرف، وإن تسترت بستار الدين وقامت بأعمالها باسم الله الذي يجل اسمه عن هذه الأعمال، فإن فيها معصية الله الذي خلق الخلق معصومين عن القتل بغير حق، ويلحق بهم كل من يواليهم ويتعامل معهم. ما هذا الهذيان الذي جئتني به؟ سمه هذيانا إن شئت، ولا أملك شيئا إزاءه، وليس لدي ما أقوله، وليس لديك ما أسمعه بعد هذا.
وقد قلت إن أعمالك وشركاتك توعلني، وأنا منذ هذه اللحظة أوفيك من عبء إعالتي. لك علي حق واحد ألتزم به، أن ما دار في هذا المكان لن يخرج منه، ولن أفوه بشيء منه. الموت أحب إلي من رؤيتك على هذه الحال. لا فائدة من الكلام الآن. المهم عد إلى البيت واعتني بأمك وأختك. سأفعل. أمر آخر، الشركة لا أريد أن تقفل، ولكني قليل الخبرة بهذا المجال. استعن بمن تريد ولا تفكر كثيرا في الأرباح. المهم أن تبقى ويبقى اسمها. حاول أن أعرف ما ستقول. أريد لك ولي بعد خروجي من هنا عملا نظيفا في الشركة. سأبذل جهدي. لا تدع أمك وأختك تزورانني هنا. أنا مقتنع فعلا. نحن لا نعتبر فرقاء في هذا الموضوع، نحن نقوم بعملنا. أنا مثلا أتاجر بالسلاح، لم أمسك قطعة سلاح واحدة في حياتي، لم أطلق رصاصة واحدة، بل قد تفاجأ إذا قلت لك إنني أخاف من السلاح. لكنك لا تخاف من المال. بل أعشقه. بل هو الذي يعشقك ويسعى إليك. تعرف بأنني تعاملت مع تنظيمات وجماعات ليس بالمواد فحسب. تلك كانت مرات قليلة ومتباعدة. ولم تثر الشكوك من حولك؟ كنت حذرا وحريصا. لكن هذه المرة يجب أن تكون حذرا وحريصا أكثر، لأنك سوف تتعامل مع أمراء الجماعات. أدرك هذا. التشدد بالقوانين الذي وضعته أمريكا
وأخذت به كل الدول الغربية والعربية تحت الضغط. هناك الكثير من هذه القوانين بهذا القبيل، فأيها تقصد؟ فيما يتعلق بالأموال والحسابات البنكية التي يشكون بعلاقة الجماعات المتطرفة والتنظيمات بها. تقصد قطع وسائل التمويل، أو كما يقولون تجفيف منابع التمويل. بعد الفشل في محاصرة الجماعات المتطرفة. فما الجديد لديك؟ اسمع نجم الدين، أنا أجول في أوروبا وغير أوروبا من أنحاء العالم. أعرف هذا. هناك شك عند الدول المهيمنة بكل الأموال التي تذهب إلى جمعيات خيرية أو إنسانية، ما دامت عربية أو إسلامية، فإنها تذهب إلى دعم الإرهاب، وضربت حصارا شديدا على حركة الأموال. أفهم من كلامك أنك تسألني أن أكون قناة لتمرير هذه الأموال. إن كان لك مصلحة في هذا. لا أنكر، المصلحة موجودة، ولكن المخاطرة أيضا موجودة. لكنك خطرت قبل هذا ولم تثر حولك الشكوك. لا تكمل يا محسن. قد تم استغلالي في هذا الموضوع. لم أكن أدرك أن المواد ستستخدم فيما استخدمت له. تقصد أنها تمت خديعتك؟ لكنك استفدت من هذا الأمر. ما أتكلم فيه الآن أقل خطورة وأكثر أمنا. ولكني أريد أن أعرف هذه الأموال التي تمر عبر طريقي إلى أين ستذهب وإلى أي غاية ستستخدم. يجب أن يرتب الأمر قبل مغادرتي وسفري. دعني أفكر في الموضوع. مساء الخير. مساء النور. تعشيت أم نسيت نفسك كالعادة؟ لا أنا بنسى نفسي، لكن لكثرة ما رأيت من مشاهد مريعة على الشاشة وفي التلفزيون سدت نفسي. أمرك غريب يا رشيد. ما الغريب؟ ما تراه الآن على الشاشة. فيما سبق كانت كل هذه المآسي والبشاعة من حولك، ولم تكن تتأثر مثل هذا اليوم. كنت أقوم بعملي بمشاعر محايدة، أما الآن الأمر يختلف يا ليلى. حتى أن رأيته على الشاشة أحس به يتغلغل تحت جلدي. إلى أي قبلة سوف تتجه يا عادل؟ كنت تنوي أن تبتعد عن كل هذا، وها أنت ذا تجد نفسك داخل هذه المعمعة. فهل تقدر أن تترك أباك في السجن، وأن تترك أمك وأختك وحدهما؟ لا، لن تقدر. أي قدر هذا؟ يجب أن ألملم ما تفكك وأن أصلح ما أفسده أبي. أواه يا دنيا.
اللهم ثبت رجلي على الصراط المستقيم يا رب العالمين. الحمد لله واستغفر الله. عناصر المداهمة جاهزون؟ جاهزون سيدي. انتظروا الأوامر. حاضر سيدي. مريد، أنا بحاجة إليك فلا تخذلني. أبي أعطاني الضوء الأخضر أن أستعين بمن أريد، ولا بد بمن أستعين به أن يكون صديقا وأمينا. عادل أرجوك أعذرني، لا أستطيع. لا، لن أعذرك ولن أغفر لك إن لم تلبي رغبتي. لم أترك عملا يوما ما وأعود إليه مرة أخرى. هذه المرة ستعود ولن تترك. هيا هيا. إلى أين؟ إلى العمل يا عمي. قد يتأخر مريد الليلة فلا تقلق، لدينا عمل كثير. هيا، إلى اللقاء. إلى اللقاء. زيد، نعم، في الحال يا سيدي، في الحال. علينا إخلاء المكان حالا. لماذا؟ ما الذي يجري يا جعفر؟ الشرطة ستداهم المكان. خذوا ما تيسر من السلاح ولنمضي فورا.